Bonjour, معاكم اليوم بنت بوركي. غادا ندير لكم tutoriel de make-up. J'ai 43 ans. Je travaille pour Sephora Galeria Mall Makeup Team. Merci. أول شي غادي نبداو نديرو برايمر للوجه. فريمون كندير غير شوية. Voilà. C'est pour préparer les yeux, le visage pardon. الوجه باش يستقبل الفونديشن. Je sais En plus كاينين بزاف ديال الناس اللي كيبداو بالفوند دو تان ومن بعد عاد كيديروا لونتي سيرن. انا جو بريفير على وداش عندي دي سيرن شويه مغلوقين. انا جو بريفير نبدا بلونتي سيرن وعاد كندير لو فوند دو تان. دونك معايا جادور نارس دو كور. هذا سميتو البيسكوت. الي ان تو بتي بو بلو فونسي مغلوق شويه مي على حسب الفوند دو تان اللي كندير اللي غادي يكون هو نارس برشلونه. كيجيو معايا دونك vous allez voir avec moi الطريقه كيفاش غادي نحطو. en plus vous allez voir عندي des astuces que je voudrais vous présenter. دابا حطيت الفوند لونتي سيرن اللي هو البسكوي سميتو. سي اون كولور ان تو بتي بو بلو فونسي اللي هي شويه مي سي با غراف مي كيعطي ليا كلشي. اي اكزامبل هنايا عندي دي تراس ديال الحبوب نقدر نحطو فوق منهم فوالا اي سا كاموفل. لونتي سيرن ماشي غير كيتحط على لي سيرن بوحديتهم مي اي بلاصه عندك في الوجه فيها بيغمونطاسيون اللي هي بيغمونطيشن. حيت عندي بزاف ديال المتابعين من الشرق الاوسط دونك كيهضروا تلقاو هضرتي مغربي على شويه ديال الفرنسي على شويه ديال الانجلي ديزولي. اي لا جو في كومونسي ابليكي الفوند دو تان اللي هو الفونديشن. كاينين بزاف د الناس اكزامبل ما كيبغيوش يوسخوا يديهم دونك عندي هذه ديال كاتفوندي كيبغيوش يحطوا الفوند دو تان على يديهم يوسخوهم دي فوا كتكوني زربانه كنحط فيها لا كونتيتي ديال الفوند دو تان اللي غادا تقدني جو بريس دو فوا ولا جوج مرات ولا ثلاثه. اي بيان سور لا بروس ديال سيفورا ديال الفوند دو تان نيميرو 47. C'est une brosse que j'adore. Et voilà. Et je commence par tapotement. Vous allez voir la différence. Ça va faire toute la différence le fond de teint. Voilà. ونشوفكم من بعد ما نسالي. من بعد ما حطيت الفونديشن بيان سور قصت حجباني تو سي با غراف حطيت فان نخي اوسي بيوتي بلاندر كنفزقو بالما كنعصرو مزيان اي جو تابوت باش نحيد ليكسي ديال الفون دو تان. داكوغ دونك انا كندير هاد التوتوريال دو ميك اب بور لي جون اللي عندي في سناب شات اللي محتاج اي معلومه جو سوي لا دونك اوني قنطانين وملانين كلنا داكوغ. فوالا باغ تابوتمون كيحيد ليكسي ديال الفون دو تان اي حاجه زايده باش ما كيبقاش اصلا مطبع مع لابغوس اللي درت اكزامبل. دابا سكون فا باسي غادي ندوز نعاود لونتي سيرن مي سيت فاسي غادي ناخذ ان لونتي سيرن فاتح عليه دو فاسون بور اليميني هاد البلايص وغادي نوريكم الكونتور ميرسي. ودابا غادي نبدا لو كونتورينغ. عندي الكونتور دو شي كيكو جيم بوكو باسكو كريمي ليكيد دونك ديجا اون كومونس لو كونتور. فاش كتهبطي وجهك بحال هكا ديما كتبان لكل وحده فينا كتبان لها واحد الحفره. هذه هي الحفره ديالي اللي غادا ندير فيها فوالا من هنا اي اوب اي سا با سي باسي لا. غادا نجيب من هنا لخرج الشعر جوسكا سيت بلاص ومن هنا حتى لهنا داكوغ. هادو هما اللي غادي نخدم عليهم. بيان سور غادي نجيب من حجباني دو فاسون مي لو كونتور ديفير على حسب لا فورم ديال الوجه اللي عندني فيها من قاد اي نا با بوزوان مي كيما شفتوني فيه جوني فريمون بوزوان. كتعجبني الحفره الزين اي لا نوفيل مود سي الكونتور ديال الفم بحال اللي كندير تراساج مي افيك لو كونتور. وباقا ما ساليتش لو مود كونتورينغ. يفو دير كو هنا جي با بوكو باسكو عندي اصلا شعر ما عنديش جبهه كبيره دابا باسكو قريبه كنبان بحال الا كبيره. ان تو بتي بو بار لا ان تو بتي بو بار لا نجر من هنا شويه باش نضعف بيان سور هاد البلاصه. كيعطي لو كونتور يسير كوا كيجي بحال ان ريفلي كيعطيك الشيخ بحال خرجت ليا اللحيه. كيعطيك ان ريفلي دو فاسون انك تقدري تلعبي نتيا في وجهك. وانا بيرسونيلمون في الاول درت البسكوي ديال نارس. دابا غادي ندير لو جينجر هو شويه فاتح عليه باش نعطي هايلايت. نقدر نعطي هايلايت بالكونسيلر نبدا به هو الاول ابري سا عاد يمكن ليا باش انني ندير نعطي هايلايت اخر من بعد ما نسالي. لا سي اون باز جو سوي اون تران دو فورمي وجهي بون باز دونك غادي ندير ان شاء الله لو جينجر كوم جو لي دي. دونك لو جينجر سي باش نبيض دي بارتي دونك كنحطهم شتي الي بلو كلير. ما كتشوفوش بزاف باسكو دايره لايت بيض دو فاسون وكنحط هنايا بحال نخله بلو كونسيلر اوكي. هنايا اوسي cette partie et cette partie. D'accord, il y a des gens qui me mais je préfère dire que c'est par la suite avec la. Et là, donc, on le contouring d'Yali une brosse flat comme celle-là. Je trouve que c'est très facile. Dis-moi le contour d'Yalna quand on le foque de cette façon. On a ni sculpting d'Yali de cette façon. Ok. بالنسبه لهذا اللي الفوق كندخلو في وسط الشعر حيت انا خاصني غير الظل غير دي غفلي. كنعاود نقولها خاصني غير دي غفلي. اي بارابور ا سولوي سي هذا كيهبط لتحت هكايا فوالا. دونك كيما كتشوفوا شوفوا الفرق. نكمل ونرجع لكم. اي بالنسبه لا بودر ليبر اللي غادا نستعمل هي ديال بينيفيت. غادا نجربها معكم اول مره بصراحه. غادا نديرها بلا بروس فلاوريس اير براش ديال هي ديال فون دو تان مي انا جو بريفير بلو بريسيز باسكو فاش كتجيني لا بروس الكبيره ديال الباودر بور تو لو فيزاج مي ماشي لهاد المناطق.
داكور. دونك هاد البلايص اللي غادا ندير فيهم انا لا بودر دابا اكطوالمون ما غاداش نخدمهم وما غادا نخليها غير محطوطه دو فاسون انني غادا نحط فوالا. اي غادا كنصايب البلايص اللي ماشي بلايص الكونتور، جوست هاد البلايص دو فاسون انني من بعد عاد يمكن ليا نيطالي على الوجه كامل. نشوفوا لي فيغا بوبيير اللي غادي نديرو.